بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في القناة نتاعي Cuisine DZ Plus. ان شاء الله يا ربي تكونوا في احسن احوالكم، تلقاكم la vidéo نتوما بخير وعلى خير يا ربي. من بين les recettes اللي توال من رمضان ان شاء الله راهو على الابواب، des recettes اللي سهلة وما تاخذش الوقت و en même temps اقتصادية. جبت لكم هذا الكغاتان بزاف هايل، شوفوا لي الشكل تاعو بزاف راقي وشباب، en même temps البنه يعني ما شاء الله، صدقوني راح يعجبكم كامل. en même temps ما يقهمش، على بالكم في رمضان ما نحبوش les recettes اللي بزاف ثقال، surtout كاين شوربة كاين deuxième plat، يعني يكونوا بزاف ثقال. هاد الكغاتان هذا راهو بزاف خفيف والمقادير تاعو ما فيهش قليان بزاف، ما فيهش، المقادير تاعو بسيطة. نبداو directement في طريقه التحضير. هنايا عندي صدر تاع دجاج، كل واحد يدير على حسب افراد العائلة تاعو. سكرفشت له زوج سنات ثوم، درت له الملح، درت له زنجبيل وشوية كوري، التوابل اختيارية نتوما واش تحبوا، شوية فلفل كحل، وهنايا توابل الدجاج. هنايا درت عفوا العكري حلو، درت مغرف موتارد ومغرف tomate concentrée. نديرلو شوية زيت زيتون ولا تحبوا زيت عادي ديروا زيت عادي. هذه هي la marinade تاع هاد ال poulet تاعنا. نخلطو كامل هاد المقادير. شوفوا المورسوات كيفاش قطعتهم، ماني نوري لكم المورسوات بلي صغار، des petits dés هكايا صغار. تحبوا ديروا poulet haché ديروا، ولا ديروا viande hachée ولا كيما تحبوا. نخلطو كامل هاد، تحبوا تخلوهم واحد سويعه ولا تخلوهم يباتوا ولا كيما تحبوا ديروهم directement، يعني يجوا ثاني كيف كيف بنان. هنا في مقلة حطيت البصل يتقلى، تحبي ديري حبه بصل كبيرة ولا انا درت هذا البصل الاخضر ثاني يزيد له بنه، على بالكم هذا يجي خير من الاخر. دبلته غير شوية برك، ما تخلوش يدبال بزاف. وجبت حطيت ال poulet تاعي هذاك صدر تاع الدجاج ونخلطوه مليح مع هذاك البصل. هنايا تكون النار قليله، نخلطو كامل. شوفوا ونغطوه بغطيوه ونخلوه يطيب على نار قليله باش يطلق لنا الماء نتاعو، خاطر لازمنا نسحقوا هذيك la sauce اللي يطلقها، ماذا بينا يكون فيه la sauce ما يجيش ناشف. شوفوا كيفاش يجي هكا. دوك نخليه يزيد يطيب شوية، ما تنشفوهش، شوفوا خلوه فيه la sauce. علاش؟ c'est pour ça اللي قلت لكم غطوه بغطيوه باش يطلق الماء نتاعو، يطلق la sauce. شوفوا كيفاش la sauce تجي فيه هكا. دوك نطفو عليه ونروحو نكملو العملية تاعنا. هنايا شوفوا حطيت كمية تاع بطاطا تغلي في الماء والملح، درت معاها سنة تاع ثوم هذه اللي نوري لكم فيها، خلوها ما ترموهاش. ودوك نكملو. شوفوا درت له شوية فلفل كحل، خلوها طيب مليح هذيك البطاطا، معدنوس ومغرف كبيرة تاع فخوماج. انا درت فخوماج تاع الاعشاب هذاك اللي بالثوم والمعدنوس، نتوما تقدروا ديروا fromage blanc ولا portion ولا اي فخوماج عندكم تقدروا ديروه. ونحكموا هكا ال batteur تاعنا ونخلطوا كامل هذيك البطاطا حتى وين تترحى لنا كامل وهي سخونة. ماذا بكم ديروا هذه العملية كي تكون تجبدوا البطاطا directement من تفوروها ولا تغلوها كيما تحبوا. هنا جبت نص فنجان تاع حليب، نتوما على حسب الكمية تاعكم اللي عندكم تاع البطاطا، اذا كانت اكثر راح ديروا الحليب اكثر. المهم تجي شوية جارية، ما تجيش كيما la purée وما تجيش ناشفة. دوك تشوفوا القوام تاعها، هذا هو القوام تاعها، تجي خفيفة. شوفوا كيفاش تطلع. دوكا نزيدوا لها المقادير الاخرى. هنا عندي شوفوا زيتون effilé، نخلطوه معاها راح يعطي لها بنه بزاف هايلة. هكا راهي واجدة البطاطا تاعنا. دوك نبداو نكملو نخدموها. شوفوا هنايا جبت هادو les moules individuels، كيما تقدروا ديروها في moule عائلي كبير وتديروا هاد العملية. انا درتها هكا تجي هكا présentable وكل واحد يدي حقه خير. هنا شوفوا درت عمرت لتحت ودرت كشغل حفره، درت طلعت البطاطا في الاطراف، وهنا عمرت في الوسط هذاك ال poulet تاعي. تجيكم بزاف زاكية و même temps شوفوا تجي خفيفة ما فيهاش بزاف القليان، والمقادير تاعها يعني بسيطة، ماهيش راح تدي لك بزاف مقادير، وتوقف يعني ديريها في وقفه كما نقولوا، ما تشدش الوقت. كي تكون البطاطا تاعك طيب وال poulet تاعك يطيب، ومن بعد ديري المونتاج تاع الكغاتان تاعك. هنا درت fromage râpé، اي فروماج عندكم. شوفوا كيفاش يجي. هنا نعمرو هاد les moules صغار. انا je préfère تندار في les moules هكايا individuels، خاطر كي ديريها في moule كبير، كي تجي تقسميها الشكل تاعها يعني يجي مخسر، surtout كي راهي la purée ما تجيش شاده روحها، تجي طرية لداخل. تقسميها وترفديها يتخسر الشكل تاعها، mais هكا بزاف تجي شابه، surtout اللي عندهم هذوك les moules صغار وحايرين واش يديروا فيهم، هاد الكراتان يجي بزاف شباب فيهم. هكا دوك ندخلوهم لل four بالخف، يتغاتيناو غير من الفوق بس كلش راهو طايب، يدو هذاك اللون. هنايا شوفوا زدت لهم شوية معدنوس برك على جال اللون، وندخلوهم لل four باش يذوب لنا هذاك الفرomاج ويتغاتينا من الفوق. هام ليكم واجدين، شوفوا الشكل تاعهم بزاف شباب بزاف راقي. شوفوا كيفاش تنفخوا، دوك نوري لكم هذاك، شوفوا كيفاش تنفخوا، طلعوه هنا وين يبان بلي يجي بزاف هايل، يجي بزاف بنين الشكل والمذاق، وزيد يعني ما يديش بزاف الوقت، وصدقوني راح يعجبكم. جربوه في هذا رمضان ان شاء الله. من بين les recettes لي ساهلين، على بالنا بلي حنايا toujours ما عندناش الوقت في رمضان، نحبوا des recettes لي ساهلين ومقادير تاعهم كيف كيف اقتصادية وما تديناش بزاف الوقت. هذه من بين les recettes لي يعني vraiment هايلة. ان شاء الله يا ربي تجربوها وتنال الاعجاب تاعكم، وما تنساوش ديروا j'aime و partage la vidéo اذا عجبكم، ونشكركم كامل على التفاعل تاعكم في les vidéos تاوعي السابقة، وعلى بالي بلي القناة تطلع بكم نتوما ان شاء الله. هنايا جيت نتستي لكم وحده باش تشوفوها، هنايا راهي بزاف سخونة، surtout هاد les moules تاع الطين يشدوا بزاف سخانه. شوفوا كيفاش جات منفخه من الفوق، كم تشوفوا، وهذاك ال fromage يجي croustillant من الفوق، يعني تجي هايلة ولا اروع. شوفوا هذاك ال fromage كيفاش هو يذوب لداخل، شوفوا كيفاش تجي طرية مشمخه، ما يجيش ناشف، البنه ولا اروع. صدقوني اذا تقدروا تجربوها قبل رمضان، وعلى بالي بلي راح تعجبكم، ما تقدروش تحبسوا. لا حبيتو تزيدوا ديروا لها الحار في la farce، ديروا الحار تجيكم ثاني، تجيكم بنينه محبين الحار. شوفوا كيفاش تجي هايلة هايلة، صدقوني راح اكيد راح تعتمدوها في الوصفات تاعكم وتولي معتمدة عندكم دائما. شوفوا السخانه اللي راهي لداخل، يشدوا بزاف سخانه هادو، ما تخلوهم يعني شوية طيبوهم شوية على البكري، ما تخافوش يعني تبرد لكم، parce que هذوك les moules يشدوا سخانه. كاين هذوك les moules اللي راهم يجوا مدورين، ولا les moules هذوك اللي يجوا بالغطيوات تاعهم، يجوا بزاف شابين فيهم. شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم هاد la recette وتجربوها وتبارطاجيوها بزاف ان شاء الله. والى فرصة اخرى نقول لكم بقوا على خير، تهلاو في رواحكم، الى لقاء اخر، نخليكم في امان الله وحفظه، الى اللقاء.